والله كحب الدنيا كلمة حب قليلة، والله كلمة حب قليلة. فعل والله العظيم، يعني فعل أنا مو بس حكي. جميل. ما أقدر، عيني ما تشوف غيره ولا قلبي يريد غيره، مستحيل. واحنا ايام رمضان خير وشرك تفاطين، والله الله شاهد على كلامي، من كل قلبي احبه، والله مو واحد جلسان من قلبي يطلع والله. النشر والتوزيع الشبكي زين العابدين السهلاني. انه يا فلان انا احبك، ماكو داعي تتركني، انت زوجة، انت والله. تكون ان شاء الله اب لي اطفال. يا رب يسمعنا الزوج حاليا ويرجع لك، يا رب يرجع لصوابه. ايش حابه تقولي لي؟ احكي لي بعد، ايش حابه توجهي لي رساله معينه؟ ان شاء الله يسمعنا حاليا. يا رب ان شاء الله يسمعني قدام الدنيا كلها، وانا قايله والله اوقف قدام الدنيا كلها واقول ما اقدر بدونك، ما اعوفك للموت، حتى لو انت تريد تعوفني والله ما اعوفك، لأن أحبك من كل قلبي. أحكي مرات أصير عصبية صدق، أحكي حكي واي، بس والله بس حكي لو جبت قلبي قدام الدنيا أنت كلها تسمعني. زين والله أحبه وما أقدر بدونه، بس الموت يبعدني عنه وبيده ينزلني بقبري، وماكو شي يبعدني عنه لأن أحبه وما أقدر بدونه. متقلي شي جبره قلب الكسرته، ما ظل يجيب البخت راح وخسرته. متقلي شي جبره قلب الكسرته، لا هي كسرة ضليع من القلب ينشليع، ظلته وإن وحدي ياهو الكسايبته، ظلته وإن وحدي ياهو الكسايبته.